صباح الخير عليكم، مرحبا بكم معايا على قناتي وقناتكم ايفا لوكس تي زاد. فيديو تاع اليوم مفيد بالبزاف، مفيد جدا، وهو عن عشبتين رائعتين لعلاج الكحة، علاج السعال، علاج كل المشاكل، مشاكل الجهاز التنفسي، توصل حتى مشاكل الربو ممكن تعالجها بعد فترة. يعني ما حش يعني مش كما السعال او كما الكحة اللي راح تكون سواء ببلغم او سواء كان سعال جاف او سعال حاد او سعال او سعال ديكي او سعال يسبب ازمة، يعني ضيق تنفس. حتى الربو ممكن انه نعالجوه بهاد العشبتين هادو فقط يا البنات. هنا كاين لفت انتباه، ارجو انكم يعني تنتبهوا معايا الامر. العشبتين هادو في جوجل لما تبحثوا عليهم راح تصيبوهم تحت مسمى واحد، ولكن هما في الحقيقة عشبتين مختلفتين، كل عشبة وحدها، عشبة أوروبية وعشبة يعني تنبت وتنمو في حوض البحر الأبيض المتوسط من تركيا حتى المغرب العربي، وكذلك أوروبا. ولكن كاين عشبة راهي تنبت فقط في أوروبا، متوفرة حتى ككبسولات في أمازون، والعشبة الثانية راهي متوفرة عند العطارين بكثرة. العشبتين هادو عندهم نفس المسمى او مسمى متقارب، ولكن المسمى العلمي تاعها او المسمى اللاتيني تاعها هو اللي يعطينا الفرق، والشكل تاعهم دوك نبينه لكم في الصورة. اذا كنتوا مازال ما اشتركتوش في القناه، نتمنى انكم تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل الفيديوهات الجديده اللي تكون منزلتها. ايضا بارطاج واشتراك للفيديو مع احبابنا وصحابنا، هكذا تعم الفائده وناخذوا الاجر اجمعين. النبته اللي راح نحكي عليها وهي النبته الاولى اللي تنبت في بحر الابيض او حوض البحر الابيض المتوسط، متوفره عند جميع العطارين، وهي نبته فراش الندا. فراش الندا يقولوا لها باللغه الفرنسيه لا سوج ارجونتي او بيان سالفيا ارجونتيا، لا سوج ارجونتي، وهي من عائله الميراميه. الوغ راها عندها نفس الخاصيه اللي هي مضادات اكسده، مضاد التهاب، على هذا هي مفيده جدا للامراض التنفسيه. ايضا هي رائعه للشكل تاعها، هذا هو، هي رائعه ايضا للالتهابات والمفاصل. يعني الالتهابات المفاصل لما نتناولوها بالطريقه اللي راح نحكي عليها، حتى لو ضعناها على يعني كشكل موضعي او كعلاج موضعي يعني خارجي، تعطينا نتيجة رائعة. الشكل تاعها يكون على شكل ورقة، الورقة يكون اللون تاعها أخضر فضي، يعني مايل للفضة. الأوراق تاعها طويلة، الزهور نتاعها طويله بيضاء، عندها رائحه زكيه في الزهور نتاعها وفي الاوراق نتاعها. هي الاوراق تاع او بهذه الاوراق اللي تكون عريضه بهذا الشكل هذا راح مفرشه في الارض، يستعملوها لتعطير لي صوص او بيان لتعطير الصلصات. اما الاوراق فكانوا يستعملوها ايضا لتعطير كيما لافاني، تعطير الحلويات، وهي الريحه تاعها مثل ريحه التوت البري او التوت الازرق، او هذاك التوت هكذا اللي يكون هذا الشكل تاعو، الريحه تاعها تشبه هذه الريحه هذه. ولكن لما نحو هذه الاوراق وبيا هاد لي فوي هادو، هاد الاوراق تاع لا سوج ارجونتي وبيان تاع فراش الندا وبيان تاع سالفيا ارجونتيا، لما نحو هاد الاوراق ونخلوها عند العطار راح تبقى ناديه، على هذا نسموها فراشندا، يعني تبقى رطبه ونسبه الرطوبه فيها عاليه. حتى في الابحاث لما قاموا بها صابوا انه نسبه الرطوبه سواء في الاوراق او في الزهور عاليه بالبزاف. هاد الاوراق هادو لما يبقاو هكذا نادين ويبقاو رطبين راح يعطونا رائحه نتنه. على هذا لما تروحوا تقتنوها عند العطار وتشموا رائحه نتنه ورائحه غير مرغب فيها، ما تقلقوش، لانه هذه هي رائحتها. حنا راح ناخذوها بهذا الشكل، تتباع عند العطار بهذا الشكل، تكون هكذا اوراق مفرشه. ناخذوها راح نتناولوها بطريقتين، نستعملوها قلت لكم لجميع الامراض الجهاز التنفسي، كل امراض الجهاز التنفسي، من السعال اللي يكون يعني سعال مؤقت الى غايه الربو المزمن. راح ناخدوها بطريقتين او ثلاثه. ممكن انه نجفوها بطريقه انه نوضعوها في الصينيه وندخلوها على فرن نكونوا سخناه مسبقا، بعدها نطفو على هذا الفرن، ندخلوا هذه الصينيه اللي فيها هذه النبته هذه، ندخلوها للفرن، نخلوها الحين ما تجف تمام، يعني يبرد عليها الفرن، بعدها نخرجوها نرحوها
من بعد نرحو الكمية اللي نحتاجوها فقط. من بعد ناخدو مقدار ملعقة صغيرة نضيفوه إلى كوب حليب ساخن. حليب هنا أنتو والرغبة نتاعكم، ممكن حليب بقري أو ممكن حليب ماعز أو ممكن حليب جوز الهند أو حليب اللوز، أي نوع حليب أنتو تتبعوه أو أنتو تتناولوه. راح نضيفوله ملعقة صغيرة، ونضيفوله ملعقة أيضا صغيرة من عسل النحل الطبيعي، ونخلطوه ونشربوه ليلا قبل الخلود إلى النوم. إذا كان عندنا مشكلة ربو راح نتناولوه صباحا كوب ومساء قبل النوم كوب، يعني كوب صباحا على الريق وكوب مساء. الطريقة الثانية وهي ممكن أنه نسخنوا ماء، ناخدو ماء نسخنوه مليح، نوضعوا فيه يعني ماء الشرب، نوضعوا فيه مقدار ملعقة صغيرة من هذا الخليط المجفف من عشبة الندى أو فراش الندى أو لا صوجا أرجونتي، نوضعوه فيها، نغطوه نخلطوه ونغطوه ونخلوه لحين ما يطلق تيولي شاي، وبعدها نتناولوه ليلا قبل النوم. ممكن تحلوه ممكن ما تحلوهش. الذوق تاعو راح يكون حار في الحلق نتاعنا، على هذا عندها هي هذا الدور العلاجي في في الجهاز التنفسي، يكون هكذا تكون حارة نوعا ما. راح تقضي على البلغم يعني من الليلة الأولى. إذا كان عندنا مشكل تاع بلغم راح تقضي عليه من الليلة الأولى. ما عندها حتى تدخلات مع أدوية أخرى، أيضا ما عندها حتى رد فعل سلبي الأمراض أخرى، يعني أمراض أمراض السكري أو أمراض ضغط الدم، ما عندها عندها حتى أثر سلبي على هاد الناس أو على هاد المرضى. أيضا ممكن نتناولوها أطفال صغار أكثر من 3 سنوات، فقط نعطوهم كوب صغير فقط، يعني بمقدار نصف فنجان صغير فقط، مرة كل يومين، يعني مرة بعدها بيومين نعطوهم مرة أخرى. هنا شرط أنه ندفوهم أو نغطوهم جيدا في الليل، ما لازمش يكونوا عرضة لتيارات هوائية بعد ما يشربوا هاد المشروب أو هاد الشيء نتاع فراش ندا أو شيء نتاع السالفيا أرجنتيا. هذا بالنسبة للنبتة الأولى للشكل تاعها راكم تشوفوا فيه في يعني من بداية الفيديو، هذا هو الشكل نتاعها. أما بالنسبة للطريقة الثالثة، الطريقة الثالثة هي الطريقة اللي كنا نستعملوها وكانوا يستعملوها جداتنا، وأنا اللي نشفع عليها وأنا اللي يعني نتذكرها، وهذه الطريقة اللي كانوا يستعملوها بكثرة. كانوا ياخدوا الفراش ندا بهذه الطريقة هذه، سواء أنه ياخدوه فريش أو يعني من الأرض مباشرة، يعني أوراق تكون جديدة، أو أنه ياخدوه من عند العطار. راح ياخدوه يجوزوه في الرحيوة أو يدقوه في المدقة، من بعدها يضيفوا له ملعقة من السمن أو الزبدة، يضيفوا له ملح، يضيفوا له أو ممكن نغيروا الزبدة بالزيت، ولكن أنا اللي كنت نشفع عليهم أنه نوضعوا ملعقة من السمن أو الزبدة، نضيفوا له قليل من الملح ونجمعوه بالدقيق، يعني كأنه نحضروا في مبرجة أو نحضروا في بسس أو نحضروا في حرشة أو نحضروا في يعني خبيزة هكذا وخبيزات. هنا بالنسبة لمرضى السكري أو الناس اللي عندها حمية ممكن تغير السميد أو الدقيق أو القمح، ممكن تستبدلوا بدقيق الترمس. تاخذ مقدار بول أو مقدار غرفية أو مقدار هكذا كأس كبير من دقيق الترمس إلى نصف الكأس من فراش أندا أو من عشبة لا صوجا أرجنتي، وهي ماشي مجففة، يعني خديناها هكذا فريشكا أو من عند العطار هكذا من الدية ورطبة. بعد ما دقيناها نضيفوها لهذا الخليط هذا، من بعد نكوروها نشكلوها شكل خبيزات ونوضعوها على الطاجن ونخلوها يعني تطهو عادي جدا مثل ما نطيبوا الخبيزات أو نطيبوا الحريشات. بعدها نقوموا بدقها، يعني مثل ما نحضروا الرفيسة راح ندقوها في إناء، نوضعوا فيه كأس من الماء وكأس من الحليب. هنا أيضا الحليب ممكن تستبدلوه وفقا للحمية اللي كنت تتبعوها. كأس حليب، ممكن هنا تضيفوا ملعقة من العسل الطبيعي وممكن تخلوها بلا ما تحلوها. لحين ما يغلي هذا الخليط هذا اللي هو كأس حليب وكأس من الماء،
راح نضيفوا له هاد الدقيق، هاد الخبيزه اللي كنا دقيناها بشكل هكذا عشوائي، راح نضيفوها لهاد الخليط هذا ونخلوها على النار تغلي، مثل ما نحضروا البصاره. راح نخلوها تغلي، بعد ما تتشرب نطفو عليها ونخلوها، راح تتشرب كامل هذاك الخليط تاع الماء ونتاع الحليب. في هاد الاثناء هذه نغطوها، وبعد ما تدفى هنا نعطوها للمرضى الربو، يتناولوها اي وقت، يتناولوها بعد يعني لما نكونوا تناولوا الشاي، يتناولوها صباحا على الريق، يتناولوها قبل النوم، يعني قدر ما يقدروا راح يتناولوا هذه الخبيزه هذه او هذه البصاره هذه يعني علاجيه الى ابعد حد، ما راح تتصوروا النتيجه نتاعها. هذه هي الطريقة القديمة اللي كانوا نستعملوها بها. هنا راح ننتقل للعلاج أو النبتة الثانية. النبتة الثانية اللي هي لو دروسيرا، أو بيان تسمى أيضا دروسيرا، أو تتسمى أيضا نبات الندية، على هذا متخلطين مع فراشندا. الدروسيرا هي نبات الندية، الشكل تاعها يكون بهذا الشكل هذا، زهرة هكذا، هي كارنيفور يعني تلتهم الحشرات. كيفاش تلتهمهم؟ القطرات اللي موجودة على هذه الوردة هذه اللي هي مثل شكل الندى، هي عبارة عن جلو أو كومينكال، كما اللساق، تلتصق عليها الحشرات ومن بعد هي تلتهم هذيك الحشرات. على هذا سموها فراش أو سموها نبات الندية. هذه النبتة هذه هي نبتة تنبت بكثرة في أوروبا، وكانوا الأطباء القدامى تاع اللاتينيين أو الأوروبيين كانوا يستعملوها في علاج عدة علاجات، وما زالت حتى الآن تدخل في عدة علاجات، خصوصا الصيدلية الألمانية ما زالوا حتى الآن يستعملوها. يعني هي القاعدة في علاج في تدخل في أدوية السعال، أدوية الربو، أدوية جميع الأجهزة، جميع مشاكل الجهاز التنفسي. الوردة هذه ممكن تقتنوها حتى ككبسولات من أمازون، يعني متباع ومتوفرة ككبسولات في أمازون للسعال يعني أو لمرضى الربو. الدروسيرا نبتة تتواجد عند العطار، تكون هكذا جافة، راح ناخدوها هكذا نحتوها أو نحكوها مع الأصابع نتاعنا، نوضعوا مقدار ملعقة صغيرة إلى ماء دافئ ونغطوها، وبعدها ممكن نحلوها ونتناولوها ليلا، مرة واحدة أسبوعيا تكون كافية جدا. هي نبتة أنتي انفلاماتوار أو مضادة التهاب، وبالتالي الفعالية تاعها قوية جدا. نعطيكم هنا ملاحظة يا البنات، الدروسيرا كانوا يدقوها ويستعملوها حتى للتالول او التلال او هذيك الزوائد الجلديه اللي تكون في الاصابع وتكون خشينه، وحتى لمسامير القدم. ايضا اذا دقيتوها وخلطتوها مع شويه ماء من غير زيوت، لانها عشبه حاره تحتاج الماء، الزيوت راح تضيع الفعاليه تاعها، نخلطوها مع شويه ماء او مجرد انه ندقوها ونوضعوها هكذا كغبار هكذا على التالول او على مسمار القدم، راح يختفي. علاج رائع جدا لهذا المشكل هذا، يعني هذه بين قوسين. ولكن احنا العلاج تاعنا اللي راح نركزوا عليه وهو علاج السعال وعلاج الكحة وعلاج الجهاز التنفسي. الاستعمال تاعها يكون بالماء فقط، ما نستعملوهاش مع الحليب، الاستعمال تاعها يكون كشاي حتى اذا او كبسولات، يعني ممكن انكم تقتنوها ككبسولات. الفعاليه تاعها رائعه، على هذا نستعملوها مره اسبوعيا. اما فراشندا فممكن نستعملوه يوميا او نتناولوه كل وقت، في حين ان اذا كان عندنا ربو، اذا كان عندنا السعال او الكحه العاديه راح تختفي من اول اسبوع ومن اول 3 استعمالات. ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم. انتبهوا يا البنات، المعلومات في جوجل راها معلومات مغلوطه، راهم حاطين لكم نفس النبته باسمين مختلفين، واليوم حاولت اني نبين لكم انهم نبتتين مختلفتين. العلاج الموضوعي لفراشندا ممكن انه ندقوها
يعني كيما راهي هكذا رطبه، ونوضعوها مباشره على المفصل اللي يكون نعانوا منه من الم، نغلفوه بهكذا ضماده طبيه، ونخلوه الحين ما يمتص لنا كامل هذاك البروده اللي كاينه في المفصل او اللي كاينه في الركبه. هذه تنك علاج رائع لالم المفاصل والام الركبه. تخلوها ليله كامله، والغد من ذاك حتى تنحوها وتغسلوا المنطقه هذيك بماء دافئ، وتعاودوا تغطوها وما تخلوهاش هذاك المفصل عرضه لهواء او لبروده او لتيار بارد. ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم. ما تنساوش يا البنات اشتراك في القناه، زر الجرس كل مره يوصلكم الجديد، ايضا بارطاج مع احبابنا واصحابنا في لي ريزو سوسيو، هكذا تعم الفائده وناخذ جميعا الاجر. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.